La gratuité des plages en Algérie n'est pas pour demain. En dépit des déclarations pompeuses des autorités, la concession des plages est toujours en vigueur en Algérie, aux grandes dames des citoyens qui ne peuvent s'offrir des vacances hors du pays. L'accès à la plage et la location de l'équipement qui va avec sont inaccessibles pour les moyennes bourses. Les prix varient entre 500 et 2000 dinars et peuvent aller jusqu'à 7000 dinars pour une journée à la plage. المسؤولين الجزائريين على السياحة الجزائرية راهي في تدهور مستمر، ما عندناش سياحة في بلادنا، ما كاش سياحة. البروفيطاج ملي تخرج من دارك حتى وين تولي لدارك. في الباركينغ تخلص، الدكاري تخلص، في البحر تخلص، الكراسة تخلص، ليطون تتخلص. يا خويا المسؤولين، انا نطلب المسؤولين يمدوا السياحة للمستثمر الأجنبي، يستثمروا لنا يا خويا. كاين الاماراتيين، كاين السعوديين يديروا لي كومبلكس، يديروا لي معليش كي باقي يدير كومبلكس ويقول لي بلاش تاعي نسكن هنا في حومتي، وجاي في حومتي نخلص دراهم وندخل في حاجه نقيه، ناكل حاجه نقيه. الحاجه الاخرى تروح للتواليت ما تلقاهاش، باش دوش ما تلقاش. ما عندناش، اسمح لي، ما عندناش سياحه في الجزائر، حنا ما عندناش. كاين واحد اللي شهر مسكين ما عندوش وين يروح يكومبي، تجيه غاليه، سيرتو اللي يجي يوميا مثلا 2 خطرات ولا 4 خطرات في الاسبوع، تجيه غاليه بزاف. 50,000 زيد مع البارك 10,000 50,000 زيد لي فري، ولا لازم تجي تحط 200,000 في النهار وتروح. هذا لو مينيموم. وزيد الطلبات تاع الاطفال هذو الاخر، يسمى التكاليف كبيره كثيره بزاف. Cet ancien cadre de l'éducation nationale se confie. أنا مواطن متقاعد، كنت في ميدان التربية مدة 32 سنة. عندما يصل وقت الصيف، وقت فصل الصيف، يحتاج الأبناء ماذا إلى تنزه ونوع من الاستجمام، فيتجه هؤلاء الأبناء ماذا إلى شواطئ البحر القريبة من مقر سكناي. وبالتالي لاحظنا في الآونة الأخيرة غلاء الشواطئ، حيث أنه نسمع عبر الجرائد والقنوات الرسمية وشبه رسمية بأن الشواطئ ماذا بدون مقابل. وإذا به نتفاجأ عندما نذهب إلى الشواطئ، ركن السيارة ب10,000، والباراسول ب50,000، ومقعد واحد ب10,000. عندما العائلة تتكون من 10 أفراد ولا 5 أفراد ولا 6، حوالي 200,000 في اليوم يسخام. هذا المبلغ يعتبر ماذا باهظ بالمقارنة مع ما كانت تقوله الدولة بأن الشواطئ مسموح ماذا لكل المواطنين ماذا بدون مقابل. أن هذا الغلاء وهذا السماسرة الذين يرفعون ماذا في أسعار هذه الخيمات والباراسولات وكذلك المقاعد والخيمات، فهذا يؤثر سلبا ماذا على المواطن الذي ماذا يذهب إلى منزله ماذا وهو في حالة نفسية ماذا غير مرتاحة. Sans une pointe d'amertume dans la voix, un autre citoyen abonde dans le même sens. رحنا هذه الايامات، رحت للشاطئ تاع قرصو لهنايا، ملي تدخل للشاطئ وانت تسلك، فهمت خويا العزيز؟ ملي تدخل لابلاج وانت تسلك، تبدا بالباركينغ، تعقب الرمل، تبدا تسلك في الليل باراسول، الباراسول وحدها، الكراسة وحدهم. تقولوا لاطونت يعطيك سم ما تدخلش في العقل خلاص، تقولوا ما نسلكش الباركينغ يقول لك الخوف على الكروسه تاعك. رانا الدوله تقول كلش باطل، احنا الدوله هذه رانا لقيناها بلي راهي غايبه غياب تام. الناس هذا راهم يمصونا في دمنا. الموظف البسيط راه ما يقدرش يجي لابلاج، ولا جاي يجي خطره في لاسيزون استيفال تاع الصيف، تخطيه من خطره ما يزيدش يدور لابلاج. نطلبوا من الدوله تاعنا هذه راهي قالت كلش باطل، ديروا لنا الناس تقوم على الباطل هذا اللي درتوه. احنا الباطل راه ما يقبلوا لا ربي لا العب، بصح يديروا لنا سومه رمزيه، الناس تخدم على روحها، البلديه داخل صوارد والناس تخدم على روحها، والمواطن يجي يصطيف. كما قلت لكم بأن هذا المبلغ في كل يوم يعتبر باهظا ومرتفعا بالمقارنة مع دخل المواطن البسيط الذي في غالب الأحيان المتوسط العام لا يتعدى 30,000 دينار. عندما تقسم هذا المبلغ هذا على المصاريف اليومية للعائلة
وكذلك ماذا إلى الدواء وإلى المستلزمات الحياة اليومية، فإنه لا يكفي حتى للحليب ولا الخبز هذا المبلغ هذا. فتجد الأبناء في بعض من الأحيان يحتاجون ماذا إلى الاستجمام والذهاب إلى البحر، فنتفاجأ بهذا المبلغ هذا مع قروب عيد الأضحى المبارك. Ce gérant de la plage Gdouari, une plage familiale bien connue dans la wilaya de Ouemerdes, se défend, expliquant que la gestion de cette plage par ses soins est tout à fait en règle puisqu'il l'a louée auprès des autorités locales pour la saison estivale. ورانا مخلصين خونا، خلصنا ورانا اوتوريزي في البحر هذا وما جاوش نقاونا ونقيناه وحدنا، وراك تشوف الغاشي دوكا فهموهم باللي البحر هذا راه باطل وكذا. حنا رانا اوتوريزي وخلصنا ومام حنا اللي نقينا البلاصه وكذا باش يكون على بالهم باللي حنا عندنا كوارد في شاطئ قدواري رانا نخدموا اوتوريزي. Il relève cependant le manque d'hygiène, l'absence de sanitaire, d'eau et d'éclairage, chose qui, selon lui, fait fuir les estivants. هذا شاطئ قدواري كيما راكم تشوفوا هاي الحاله كاع مرنكه، احنا اللي نقيناه وحنا اللي تعبنا وما دارولناش طوالات. الغاشيه بداو يهربوا الضو ما كاش، راك فاهم. وكاين راك تشوف روح زيدوا روحوا شوفوا لي فامي هذو، زيد اكدوا لكم باللي صح ما كاش طوالات وما كاش، يخصونا بزاف صوالح في البحر هذا. وجا الوالي اللي هنا لعندنا وقال لهم ديروا لهم الصوالح هذو الضو، كيما راك تشوف ما داروا لنا والو يا خويا. لي فامي بداو يهربوا لنا وهذا شاطئ عائلي معروف. Révolté, ce dernier accuse carrément les autorités locales d'avoir une conduite désintéressée vis-à-vis de cette plage. لي ديطاي باينين، يلحق الموسم تاع الاصطياف يجوا يخلصوا على اصحاب العشش 3 ملايين للرخصه، ما كان حتى حاجه. ينقوا البحر بيديهم، تواليت ما كاش، الحمايه ما كاش، الدرك الوطني ما كاش، الكليراج ما كاش، الماء ما كاش، ما كا والو. منسيين حنا ذا الحوش هنا منسي، يعرفوا يجوا يدوا الدراهم ويروحوا. الاعضاء تاع البلديه بلديه قرصه ما كان حتى حاجه هنا هامله معروفه من 54 معروف. هذا لابلاج حوش بروك سيتي قدواري محترم، والسلطات المعنيه ما تخزرش في هذا لابلاج. يلحق الموسم تاع الصيف يجي عنده 7 ليلون 7 ملايين على اللون يكريهم يدير دراهم في الجيب ويروح، ما كان حتى حاجه. وخزر ما تقولش هذا راه يهدر برك، فين يخزر القارورات النفايات شوف باه تعرف. ما كان حتى حاجه هنا فوضاوي هامله. قلت لك يخلصوا عليهم 7 ملايين للرخصه ومهمل، تواليت ببليك ما كاش. هم راح يشروها هذوك صحاب لي طونت من جيبهم. وك المدعو جمعة محمد راح يشريها بدراهمه. واش نزيد نقول لك؟ كليراج ما كاش، هم لك بوطو تركبوهم جدد. قال لك الخيط ما كاش، خيط دوك ما تجيش بلديه، ما كا حتى حمايه وما كا حتى لموايه. هذا راك تشوف فيهم صحاب لي طونت هما اللي نقاو البحر، وهما اللي راح يشروا تواليت يركبوها، وهما اللي يعسوا الغاشي كي يغرق، وهما كي تسرقش فوضى هما يسلكوا. السلطات هذو ما كاش هنا، ذا الحوش منسي. والطوالات والله العظيم غير كاين ناس هربوا على جالهم، هربوا ما كاش طوالات. العام اللي فات كانوا السنه ما جابوهمش، قال لك سرقوهم، بصح ما سرقوهمش لا بلاج هنا، سرقوهم وين داوهم للبارك، سرقوهم في البارك. وما كاش لي كليراج كيما راك تشوف، غير البوطوات واقفين ما فيهم لا خيط لا حتى حاجه، دايرينهم مشباح هكذاك. العائلات في الليل 12 تاع الليل حتى الوحده تاع الليل مازالهم في البحر للظلمه، حنا نعسوا عليهم حنا كل شهر وما كاين والو. راك تشوف المنقيه حنا نقيناه لابلاج هذا كان موسخ كاع يتيك، كان موسخ. خدمه الماشينه حنا خدمناها، كل حاجه خدمناها حنا. طوالات ديجا حنا راحوا نشروهم دوكا ونجيبوهم بدراهمنا، واش خدمنا راحوا نخلصوهم طوالات، راحوا نشروهم ونركبوهم حنا. لو كان 50,000 معليش، لا قلت حتى 180,000 باراسول وربع كراسه. انا باراسول راح نشريه ب 100,000 يخليه صيف كومبلي، علاه كل يوم نصرف 100,000. راهي ماشي سومتها يا خويا، ماشي سومتها. علاه انا نجي لي بلاج هكذا ما لا غالب بزاف. الناس خرجت من رمضان، خرجت العيد، هاو جاي العيد الكبير، هاو جاي دخلت عليه كول، وين رايحين بها؟ وين راهم دراهم؟ وين الشعب هذا مين راهم يجيب دراهم؟ هذا كي نضرب الروحين يلقى روحي خاسر 50 مليون.
Si certains estivants se plaignent de la cherté des plages, de l'absence de sanitaire et de la sécurité, d'autres sont relativement satisfaits. ميور بلاج في بومرداس حرمين الحمد لله يجوا كامل لهنا لي فامي لي بري ريزونابل تاع لي طونط عندك تخلص ما عندكش ما تخلص. كاين حمايه مدني الله يبارك واقفه هنايا وكاين لي زاجون سيكوريتي ثاني متهلي فينا ما تقدرش تعوم بلا لي فاتمون تاوعك لازم تكون لي فاتمون مستورين والحمد لله هنا لي جان كامل لاباس راهم يتهلاو هنايا لي جان اللي واقفين على البحر هنايا ثاني مام لي باركينغ هنايا حاجه ما تروحش في طوموبيلات الناس حرميين ما كاش الناس اللي مش ملاح فاهم ميور بلاج هنا بومرداس ولاد فاميليا تاع الشو تاع القرى هنا كامل يجوا لهنا والله كامل الحمد لله والله الحمد لله ما كاش اللي سيف عليك انا جبت لاطون تاعي اسمه باراسول تاعي حطيته مع الناس اللي تكري واحد ما قال لي تكري بالسيف ولا ومام كريه تاع لي طونت هنايا 50,000 نهار كامل لي بري ريزونابل حتى ما يكون ما عندكش ما يسيفش عليك هنايا والله لي بري ريزونابل الحمد لله. يا خويا واش حبيت نقول لك انا البلاج هذه راهي خارجه عليا وانا ما عنديش عام ولا عام ولا 3 سنين ولا نجي لهنا راهي مده والحمد لله تحوس على لي باراسول تساعدني لاطونت هكذا وزوج كراسه يا خويا نخلص 50,000 ونريح مرتاح مكالمي كينا كي ولادي. لا الحق عليه النور دوك 50,000 اطونت وزوج كراسه يا خويا تساعدني نقول لك علاه لو كان عندي الطوموبيل فاش نجيب الكراسه والباراسول والدنيا نجيبهم معايا بصح مادام ما عنديش يا خويا نجي بيديا مع ولادي لاطونت واجده كراسه واجدين كل حاجه قدامي يا خويا الحمد لله. واش تخص حاجه تخص كيما توالات دوش ريستورون ما لاكريم هذا الصوالح راهم ناقصين هنا بزاف مليح يكون الامن قهوه ريستورون ما باش كيفاه توالات دوش الماء باش تغسل كي تخرج بزاف صوالح يخصهم هكاش بزاف صوالح يخصهم وكان يوفروا لنا هذا ولا غير الحمد لله 50,000 ولا غير جمونفو غاطونت وزوج كراسه ب50,000 ولا غير هايله والله غير تساعدني خطره في السمانه كاسكوزي خطره في السمانه تخسر 50,000 انا يا اخي تساعدني بكل صراحه. محترم الانسان الناس هايله الابلاج هايله نظيفه ما كاينش مشاكل والله ما كاين مشاكل هنا والله حمد ربي والله العظيم نعمه. لا والله غير جسم ربي والله العظيم كيما يحكس والله العظيم رحمه ربي كيما يحكس بعد هاي الباراسول هاي كاع. فإننا نطلب ماذا من السلطات المحلية أن تقوم بمراقبة الشواطئ وتقوم بمساعدة المواطن الذي هو الذي يعد ماذا هذا المواطن ماذا هو إنه وفرنا له الشروط الأساسية لماذا للحياة والاستجمام والتنزه ماذا فإنه يساعدنا ماذا على ماذا هذا يساعد ماذا على توفير الحاجيات المواطن التي يحتاجها في كل مناسبة. هذا واش نطلبوا من الدوله تاعنا باش تكون حاضره برك وتقوم برك ما تقول لهاش باطل راه الباطل يبطل في هذه البلاد فهمت هكذا خويا اي والله تجي تقوم برك تقوم قالوا الناس هذو يسلكوا يجيو ينقيوا لنا يوجدوا لنا الماء يعطيو لهم يوجدوا لهم يوفروا لهم الوسائل يعاونوهم في الكرا مش يقولوا يعطيو له سمه فورفيتير وهو ما يقدرش يخدم على روحه هو في حقه والمصطف في حقه والدولة راهي تقول باللي رانا احنا مع المواطن راهي غايبة على المواطن راهي خلات المواطن في المواطن الدولة غايبة. Le citoyen réclame la présence de l'État et demande à être protégé même s'il comprend que le privé a pris à bail ses plages et ses parkings. Cela ne lui donne pas pour autant le droit de soutirer de l'argent de manière éhontée, menaçante et agressive.